منبع الاصطفاء سيد الأنبياء مشعل في الوفاء كان في عطفه لليتامى دفاع مصطفى منبع الاصطفاء سيد الأنبياء مشعل في الوفاء كان في عطفه لليتامى دفاع حن قلبي له فهو شوقا إليه ليس أرجو سوى شربة من يديه الصلاة عليه والسلام عليه لسماء التقى فعتى بالنقاء وغدا وجهه نيرا مشرقا كان من عفوه حين هان اللقاء قال فلتنهه أنتم الطلقاء مصطفى منبع الاصطفاء سيد الأنبياء مشعل في الوفاء كان في